مرحبا بكم بقناة تينو ميكس. معكم اليوم أسامة ناجي. قصة آدم مع شبح الطفل المرعب ديفيد العزيز. آدم إليس هو كاتب قصص مصورة ورسام مشهور على مواقع التواصل، وعند انتقاله لشقة جديدة في نيويورك حدثت معه أحداث غريبة. هو وشبح لطفل يدعى ديفيد، وغالبا ما يشار إليه بدير ديفيد أو عزيزي ديفيد. شك الكثير بصدقه، لكن الأحداث موثقة بالصور والفيديو، وهنا أنقل لكم قصته. أولاً، آدم إليس انتقل إلى شقة في نيويورك واستقر هناك إلى أن بدأت تراوده كوابيس وأحداث غريبة، وكان يكتب كل ما يحصل له على حسابه في تويتر. هذا هو موبي/ديخيد. واكتشف أنه شبح يدعى ديفيد وهو يحاول قتله، وقال إنه يظهر في أحلامه وفي الواقع. في بداية ظهور ديفيد كان لدى آدم حالة من شلل النوم، وكان ديفيد جالس بجواره على كرسي، واقترب منه وصرخ بصوت مقرف ومرعب، وتمكن من التقاط صورة له عن طريق كاميرا المراقبة الموجودة في البيت. وفي حلم ثاني ظهرت له فتاة وقالت له: هل رأيت عزيزي ديفيد؟ ومن هنا عرف آدم اسم الشبح الذي يطارده، فقال نعم. فقالت له الفتاة إن ديفيد سيظهر له في منتصف الليل في أحد كوابيسه القادمة، ويجب عليه أن يسأله سؤالين فقط، وأن يبدأ كل سؤال بعزيزي ديفيد. وبعد هذا الحلم مر أسبوع كامل ولم يأته ديفيد، ولكن في اليوم الأول من الأسبوع الثاني ظهر له ديفيد في أحد أحلامه، وسأله آدم: ما الذي حدث لك؟ فأجابه ديفيد: حادث في متجر. فسأله آدم: وكيف مت؟ فقال: سقطت على رف. فسأله آدم: من دفعه عليك؟ فتغيرت ملامح ديفيد إلى الغضب لأنه لا يسمح سوى بسؤالين. حاول آدم أن يجمع معلومات من الصحف الموجودة في النت وفي جوجل عن حادث لطفل يدعى ديفيد سقط عليه رف في فيفشل، لذا قرر الانتقال إلى الشقة التي في الأسفل، لكنه لا يزال في المبنى نفسه. توقفت الأحداث المرعبة لمدة من الزمن إلى أن لاحظ بأن قطيه الآليفين يبقيان ينظران إلى الباب في منتصف الليل بالضبط، ويحاولان النظر تحت الباب، فاقترب من الثقب الموجود في الباب والتقط صورة. كان القطان الاثنان ينظران إلى الباب لحوالي 15 دقيقة، وفي أثناء هذه المدة كان يسمع أصواتا غريبة وكالتصفيق. كان آدم فضوليا للغاية ليعرف ما الذي يحصل خلف الباب، لكنه خائف في نفس الوقت. في النهاية تغلب على خوفه واقترب من الثقب مجددا، فلاحظ تحرك إحدى الخشبات، وهنا مقارنة بين أول صورة التقطها والثانية. رجع آدم إلى السرير وهو في قمة الرعب، وكشف لمتابعيه أن هذه العمارة كانت بيتا كبيرا في وقت ما مضى، لكن تم تحويلها إلى عمارة تتكون من طابقين. مرت أيام من دون كوابيس أو ديفيد، لكن قطيه الاثنين لا يزالان في كل ليلة عند منتصف الليل ينظران تحت الباب، وأصبح ذلك أشبه بالروتين. فعبر عن رغبته بتحميل تطبيق في الهاتف يقوم بتسجيل الأصوات في الليل، وفي الصباح تمكن التطبيق من تسجيل حوالي 33 تسجيلا، على الرغم من أن واحدا فقط كان مهما ويمكنك سماع أصوات غريبة تشبه الكهرباء فيه. ملاحظة: من الأفضل الاستماع إلى الأصوات عبر سماعات الأذن. مرحبا بكم بقناة تينو ميكس. معكم اليوم أسامة ناجي. قصة آدم مع شبح الطفل المرعب ديفيد العزيز. آدم إليس هو كاتب قصص مصورة ورسام مشهور. في عطلة نهاية الأسبوع خرج آدم هو وأصدقاؤه واشترى كاميرا فورية، وقام بواسطتها بالتقاط صور للغرف وللبيت، وكانت طبيعية باستثناء أنه عندما حاول التقاط صور للممر كان الممر يبدو حالك السواد على الرغم من أنه كان منار، وعندما التقط صورة للممر نفسه بالهاتف كان الممر يبدو واضحا ومضيئا. فحينها قال له المتابعون إنه من الممكن أن يكون خللا في الكاميرا، فأجاب أنه احتمال ممكن لكنه سيتأكد. فالتقط صورة أخرى للممر، والتقط صورة لإصبعه عند وضعه على الكاميرا، فاكتشف آدم أنه ليس خللا في الكاميرا، لأن صورة إصبعه على الكاميرا تبدو أفتح مقارنة بصورة الممر.
عاد آدم للسرير ونام، فحدث كابوس مريع، وأحس بأن شخصا ما يمسك بمعصمه بقوة. وعندما استيقظ ما زال يحس بآلام وآثار الضغط على يده، لكنه فكر بتفسير منطقي وقال إنه من الممكن بسبب اصطدام يديه بالمكتب القريب من سريره، وجهز نفسه للخروج من المبنى. ولكنه عندما خرج انتبه إلى أن موقف السيارات الذي بجانب المبنى والذي كان مغلقا منذ 4 سنوات وجده مفتوحا اليوم. وعندما دخل إليه تفاجأ بوجود الكرسي الذي يجلس عليه ديفيد، مما اعتبرها آدم أنها إشارة من نوع ما. ربط آدم حينها الكاميرا بمنزله وذهب في عطلة قصيرة إلى اليابان، وفي أثناء عطلته اتصل رقم مجهول به مرات متواصلة، وفي كل مرة هو يحاول أن يجيب يقفل الرقم المجهول الخط. وفي أثناء تجوله انتبه إلى وجود تمثال يبدو كما أن أمه تمسك به بين ذراعيها، وهو يشبه ديفيد كثيرا، رأسه نصف مهشم وكبير. شعر آدم بالرعب فذهب إلى الضريح لكتابة أمنية، فكتب: أرجوك أيها الإله احمي لي قططي أثناء غيابي. ولكن الأمور الغريبة لم تتوقف، فالتلفاز ينطفئ ويشتعل على الرغم من أنه تلفاز حديث، والإنترنت أحيانا يتوقف إلى آخره. وفي الصباح استيقظ واشترى بعض البيض، وفي أثناء طبخ البيض سمع ضوضاء غريبة فالتقط صورة من ثقب الباب. حلل أحد المتابعين الصورة فاكتشف أنها تشبه تمثال الذي رآه آدم البارحة، مما بعث شك في قلب آدم: هل يعقل أن ديفيد تتبعه إلى اليابان أم أنها مجرد تخيلات؟ عاد آدم إلى الولايات المتحدة ورجع إلى نيويورك بسرعة وتفقد الفيديوهات، فوجد أن بعض الكراسي والكؤوس تتحرك من تلقاء نفسها، لكنه كان ممتنا أن قطته لا تزال بخير. ومرت أيام وذهب آدم إلى المطبخ، فشعر أن هناك أحد ما يراقبه. تجاهل الأمر لكن بقى غير مرتاح، فالتقط صورة ليتأكد. كانت الصورة غير واضحة ومظلمة، فاضطر لتفتيحها، لكن انصدم بوجود ديفيد يراقبه فكاد أن يفقد صوابه. أكل غذاءه وأطعم قطته وعاد إلى سريره بسرعة ونام، فحصل له كابوس من جديد وشلل نوم، لكنه تمكن في النهاية من الاستيقاظ بصعوبة، وكان يشعر بأن ديفيد بجانبه. كانت أنفاسه غير منتظمة ويتعرق وقلبه ينبض بسرعة، وكان خائفا أن ينام من جديد، فالتقط صورة للأريكة ليتأكد أن شعوره كان صادقا. بعدها بأسابيع معدودة سمع آدم أصوات من السقف فتجاهلها وخرج، وعندما رجع وجد آثارا إسمنتية على الدرج، فحاول البحث عن مصدرها فاكتشف أنها من بوابة السقف، لأنه توجد مساحة صغيرة وضيقة في العلية. فاشترى عصا طويلة للغاية من أمازون واستخدمها ليفتح بها باب السقف، ليخرج حذاء قديم وبداخله كجة. فأخبره المتابعون أن يتوقف لأن ديفيد من الممكن أنه لا يريد منه شيئا. أجاب آدم أنه لا يظن ذلك، لأن ديفيد يطارده دائما ويحاول إيذاءه. انقطع آدم عن التغريد لفترة ورجع قائلا إنه بخير. كل ما في الأمر أنه قام بزيارة عائلته في ولاية مونتانا، وتوقف عن استخدام الإنترنت بسبب أنه أراد أخذ راحة، لكنه قال إنه انتبه لوجود آثار أقدام طفل غريبة وتوقفت الآثار عند بيته. رجع آدم إلى نيويورك وأحضر راهبا معه، وبعد اكتمال الطقوس غادر الراهب، وانقطعت الأمور الغريبة والكوابيس لمدة شهر. بعد ذلك بفترة راسله أحد المتابعين قائلا إن ثمة ستوري مرعبة له على الانستغرام، وعند تدقيق ستلاحظ أن نصف وجه آدم مشوه. حاول آدم تجاهل الموضوع على الرغم من الرعب، لكنه أخذ احتياطاته ووضع كاميرا قبل أن ينام، وأتته كوابيس مرعبة ومخيفة أكثر من سابقتها، إضافة إلى شلل النوم، أصوات صراخ بشعة للغاية. وفي الصباح عندما استيقظ قام بأخذ الكاميرا للتأكد من الصور التي التقطها، فوجد صورة لديفيد وهو يجلس على صدره. أدرك آدم حينها أنه يجب عليه الانتقال. بعد الانتقال قال آدم إن كل الأمور المخيفة توقفت، وهو يعيش بسلام هو وقطته، وقال إنه لن يقوم بتضخيم الأمور. والجدير بالذكر أن قصة ديفيد العزيز سيتم تحويلها إلى فيلم من إنتاج دان لين منتج فيلم إت، وكاتب السيناريوهات سيكون مايك فان وايس، ولكن سنة عرضه مجهولة.
كان معكم أسامة ناجي من قناة تينوميكس. لا تنسوا الاشتراك ووضع زر اللايك، وشكرا.